السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة ثانية في مليلة نيوز. اليوم غادي نعيشوا واحد التجارب أخرى، وهي تجارب ديال مقهى متنقل. اليوم إن شاء الله انطلقنا الجمعة في المساء، حنا غاديين لسد واد حصار نترزقوا الله سبحانه وتعالى لعل وعسى. انتم كما كتشوفوا انا غادي في الطريق، ال matériel هازو معايا، ها هي الطريق كما كتشوفوا. هذا هو واد حصار كما كتشوفوا، منظر رائع وجميل جدا، منظر رائع وجميل. هذه هي المقهى المتنقل، جينا نخدمو هنايا، خسرت لينا البريصه كما كتشوفوا. حاط هنايا بيمو، الزريعه، شيبس، سبوفي، كلينيكس، كلوريكس، بصاصات للدراري الصغار، الماء سيدي علي في البراده بارد. هو هادشي. ايوا كما كتشوفوا البريصه خسرت ليا، مشات ليا واحد البياسه، ولات كتمص الماء وما كتحبسش، كتبقى غير كتمص في الماء، كتبقى يفيض الماء. عاد حيدت واحد الخيوط، عيطت واحد المعلم حيدت له الخيوط. ايوا هذا مكان كاينه شيبس الزريعه. ايوا نتمناوها تخدم، خصنا نقصوها من الماء شوية. خير الربعه هادي ديال الليل خدينا الماء من الثلاجة، درناه في البراده، هزينا قرعه مثلجه والحليب، هزينا دوك العباد اللي كيتلجوا. ان شاء الله غنمشيو للسوق ديال السبيت. مرحبا بكم. اليوم غيبدا نهارنا مع الربعه ديال الصباح. تحياتي للجميع. بكم احنا جدينا الطريق سوق السبيت، دابا تقريبا 4:30 ديال الليل. نتمناو خير بعد ما خسرت لينا البريصه البارح، ما خدمنا ما والو. نتمناو ان شاء الله اليوم dépanner قبل ما نشريو ليه ديك البياسه ديالها. كما كتشوفوا حنايا في مديونه دابا، حنا غندخلو لسوق السبيت ان شاء الله. تحياتي للجميع، خليكم معنا دائما. صباحكم مبروك، دعوا معنا الخوت ان شاء الله، الامور تقاد واليوم نخدمو ان شاء الله. اللهم يسر. حنا دابا الدخلة ديال السبيت ديال تتملي ان شاء الله. تحياتي للجميع. ها هي هذه الطريق، صباح باكر، اللي بغى الخدمة خصو يفيق بكري ان شاء الله. وما تنساوش ديروا معنا abonner، ديروا اشتراك في القناة ان شاء الله، باش دائما نبقاو نلوحوا لكم الجديد. هذا مكان اليوم السبت ان شاء الله، دابا 4:30 ديال الليل. احنا وصلنا للسوق دابا كما كتشوفوا، باقي الصباح دابا. انا غنبدا نفرج دابا. حنا الصباح دابا خرجنا شي قهيوات، شي 5 القهيوات، باقي الفجر دابا. سوق السبيت الحال بان ليا مغيم، غادا تكون الشتا ولا ما نعرف. نتمناو خير، الله يصاوب ولا يدير شي تاويل ديال الخير. ها هو دابا تقريبا 6:30، تقريبا 7، الدنيا بدات كتعمر. اللهم يسر ولا تعسر. خدامين دابا، جات واحد الفتيحه قبيلة كانت كتصب الشتا. هذا هو السوق، سوق السبت كما كتشوفوا. هذا السوق. ها هو المقهى متنقل من السوق السبيت، جينا لواد حصار اللي مصبت الشتا، خاوي كاينش بنادم. ايوا كتشوفوا هذه هي المعاناة، الظروف الطارئة اللي كتطرا. الحمد لله الشتا كتصبت اليوم والقضية ناقصه، ما كاينش الخدمة بزاف. هذه هي المقهى المتنقل. هذا هو النهار كامل، نص نهار درتو في السوق وهاد نص نهار درتو في واد حصار كما كتشوفوا. وهذا هو المقهى المتنقل. يعني الدنيا خاوية، كل نهار ورزقه. هذا مكان نصيبوا لنا شي قهوة حنايا نشربوها بعدا ويحن مولانا. بقاو على تواصل وديروا partage قناتنا على اليوتيوب مليلة نيوز. تحياتي للجميع. هذا مكان يعني الدنيا خاوية.